كاسيو، ستترك كل ما بين يديك، وهذا كل ما ستفعله. لن تتكلم، لن تصدر أي صوت، ولن تتجول في أرجاء المكان. فقط استمع. ببساطة عليك أن تبقى معي لتعرف من أنا. أنا الصوت، أنا الهمس، أنا الخوف الذي تهرب منه، أنا الذي يجعل الناس أكثر حذرا وأكثر طاعة. أنا بجانبك الآن، أنا هنا. أقترب أكثر وأكثر، بل هنا أنا قادم. لسوء حظك أن الليل طويل، ولحسن حظي أني أتذكرك وأقترب منك. أنا وأنت فقط أيها الصوت. لا تخشى الموت يا صديقي، فأنا الخوف وأنا الموت. أعزائي وأحبتي، هذا أنا عبد الحليم ذياب، أتمنى لكم ليلة سعيدة وأحلاما جميلة، وأرجو أن العمل نال إعجابكم.